امل، انت من الشغلات اللي بتحبيها الفساتين، انت عندك بشغف. يعني انا بحب هيك اهتم بمظهري. عندي حب وشغف بال fashion كثير كثير. كأمل وين بتشوف حالها بالمستقبل؟ بمهنتي وبموهبتي. بدرس صيدلة، إنه أنا رح أكون الحكم ببرنامج. أيام بتجنن.